حسب معلوماتي انك ما بتحبش القرايه. كنت يا سيدي، لكن دلوقتي بحب القرايه قوي. ده من غير القرايه والمعرفه هتبقى جاهل، هتحس انك اعمى. ومالك كده بتبص لي؟ انا عيني مية مية، وممكن اقرا الكتاب اللي معاك ده في كام دقيقه. مش مهم انك تقراه، المهم انك تفهم اللي فيه. انا زهقت، احنا هنفضل هنا كتير. ما نقدرش نمشي الا بامر الملكه نفرتيتي. وهي دي فيقلنا؟ دي مش فايقه غير للكابتن توت عنخ امون. غريبه قوي الملكه نفرتيتي، مع ان توت عنخ امون مش ابنها، لكن اهتمت بتربيته تربيه سليمه وفضلت وراه لحد لما عملت منه قائد بجد. دي ضيعت سنين كتير من عمرها عشان كده. عالم فاضيه يابا. اخرس يا جاهل، الملكة نفرتيتي عملت كده عشان الحلم. حلم ايه؟ خير اللهم اجعله خير. حلمها هو حلم جوزها، حلم إخناتون. يا سلام، هي دي أخلاق الملوك، هو ده الوفاء. Thank you.
كم اشتقت إليك إخناتون. أيها الملك العظيم، جاهدت كثيراً كي أحقق حلمك، حلم الإله الواحد. أقسم لك، ما قصرت يوماً ولا أهملت، قدمت كل ما أستطيع لتوت عنخ آمون، ولدي الذي لم ألده. بارك خطواته إخناتون العظيم، باركه كي يحقق من أجلنا الحلم. غداً سيتحقق. نم يا مولاي، نم في خلودك هادئاً، ودعني أشم رائحتك الذكية في فراشي. مولاي إخناتون العظيم، نفرتيتي الجميلة، كم اشتقت إليك. وأنا يا جميلتي الرائعة، كم اشتقت إليك. لا تتركني وترحل يا مولاي. انهضي لنصلي، نصلي لآتون العظيم. آتون العظيم، أنت الأحد، حقا أنت الأحد، ولكن فيك ملايين الوجود. إن مشاهدة أشعتك هي نسمة الحياة. كل الأزهار التي تنبت من التربة تنمو وتعيش بعد طلعتك المضيئة. إنها ترتوي من وجهك حتى الثمالة، والحيوانات تقفز على قوائمها، والعصافير في أعشاشها مطوية الأجنحة تأمل أنها تسعى لتحيي قرص الشمس، الشمس الخالدة، الأحد العظيم، آتون. إخناتون، إخناتون. معلقة سكر يا جدو، مع إنك ما كنتش بتشربه مسكر، إيه اللي حصل؟ معرفش يا حلبة، ريقي مر جدا. أهي أيام كلها مرارة يا جدو. ربنا يعديها على خير. قول يا رب. أيوة جاي. يا رب يا رب. السلام عليكم يا جدو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إزايك يا هيثم؟ أنا الحمد لله بخير. أمال فين الأمير؟ أمير مع نفرتيتي. نفرتيتي بنت أونكل جورج؟ نفرتيتي الملكة نفرتيتي، زوجة إخناتون. إخناتون؟ ملكة وإخناتون؟ أقطع دراعي يبقى كانت العيلة دي ضرب. أنت بتكلم نفسك يا هيثم؟ ها؟ لا أبداً، هقول لك إيه، بنتي من نفس العيلة. إيه يا جدو، حضرتك قافل موبايلك ليه؟ أنا ما قفلتوش، ممكن يكون فاصل شحن. طب يلا بينا بسرعة، أمير رجع. رجعت ازاي يا امير؟ هيرجع ازاي يعني؟ رجع راكب على ظهري طبعا. اخرس يا بسطاوي. اخرس؟ ماشي يا عمنا ماشي، ما انا التوك توك اللي جابه لك جده، لا مؤاخذه يا جده. ما تسكت بقى يا بسطاوي. انا ساكت خالص، رايح المطبخ اكل حاجه، حيلي تهد شايل طول الطريق. وسعوا طريق يا اخوانا. الحمد لله على السلامه يا امير. الله يسلمك يا عمته. شفتي يا حبيبي عمته جايبه لك ايه؟ ايه دول يا عمته؟ جايبه لك بنطلون جينز تحفه، الموضه اللي انت بتحبها. متشكر يا عمته. انا اخترته مع ماما. بس انا كمان اللي اخترت القميص اللي عليه ترتر ده، وستايلك كمان يا امير وهيجنن عليك. ميرسي يا عمته، لكن انا مش هقدر البسه. ليه بس يا حبيبي، دول حلوين قوي وستايلك كمان. انا هغير الستايل ده، مش هلبس تاني بنطلونات ساقطه. معقوله يا امير؟ ومش هقدر البس تاني قميص بترتر. ليه بس يا حبيبي؟ مش عارف بالظبط يعني،
بس أنا حس إني كبرت كده، مش كده يا جدو؟ كده يا حبيب جدو. طب من فضلك أنا عاوز أستلف منك كم كتاب من كتبك. المكتبة كلها تحت أمر الأمير. ما تيلا بقى يا أبو إردان. استنى شوية، ولا أنت افتكرت نفسك أمير بجد؟ بطل لماضة، يلا بينا. إحنا ليه نزلنا من هنا؟ جعان يا عمنا جعان، قلت أكل شوية ديدان. الديدان هنا كتير قوي. يلا بقى كفاية عرف. طب دي طعمة جدا، تيجي تأكل شوية؟ تعرف أنت فعلا فعلا مقرف، أنا معرفش إيه اللي رماك عليا. لعلمك بقى أنا مستحملك غصب عني. وأنا ما بقتش قادر استحملك، أنت فعلا إيه اللي رماك عليا؟ للأسف أنا جايب أمر من جهة أمنية عليا. أمن دولة؟ بقى اسمه الأمن الوطني يا حبيبي. الأمن الوطني بعدك تتجسس عليا؟ مش الأمن الوطني. ما أنت بتقول من جهة أمنية عليا، معقول المخابرات؟ ولا المخابرات. أمال من أنهي داهية؟ بس ما تقولش داهية، أنا جاي لك بأمر فرعوني. أمر فرعوني؟ هي الحكاية كده؟ عرفت إني معاك غصب عني وعنك؟ جرى ايه يا ابو اردان؟ جرى ايه يا عم؟ سايب شغلك وجاي ترتاح تحت الشجرة. شغلك ايه يا عم وانا كنت شغال عندك؟ الديدان مالية الارض وانت سايبها. وانا مالي؟ وبعدين انت ازاي تكلمني بالطريقة دي؟ انت اللي ازاي تهمل في عملك بالطريقة دي؟ عمل ايه؟ انت مصدق اني شغال عندك بجد؟ وبعدين انت تطلع مين؟ ايه؟ كمان مش عارفني؟ لولا انك المفروض صديقي كنت علمتك الادب. يا عم انا لا عايز اعرفك ولا عايزك تعرفني. في حد في الدنيا ما يعرفنيش؟ انا الفلاح الفصيح. الفلاح الفصيح؟ غير زمن السكوت بين جدران البيوت، امجادك ساكنه فيها حكاوي مش بتموت. كان العرابي ومينا زغلول ونجيب محفوظ، تاريخ كبير عظيم في قلبنا محفوظ. من أحمس للأيوبي ابن العاص والسادات، كيلوباترا ونفرتيتي تاريخهم عمره ما مات. قلب في الماضي كله في نكتة حلوة تعيش في دفا وأصالة. أساطير